السلام عليكم أصدقائي بحلقة جديدة من المعرفة التمريضية. اليوم بدنا نحكي عن موضوع كتير هام اللي هو فيروس كورونا. كون عم نعيش موجات جديدة من هذا الفيروس بالفترة الحالية، فبدنا نتطرق في عدة حلقات بهذا المجال. أولا، شو هو فيروس كورونا؟ مرض فيروس كورونا أو كوفيد 19. فيروسات كورونا أو الفيروسات التاجية هي عائلة فيروسية شائعة ومعروفة من قبل. كانت تتسبب بمجموعة من الأمراض، تتراوح هاي الأمراض بين عدوى الجهاز التنفسي اللي بتكون خفيفة بالعادة إلى التهابات رئوية أكثر حدة وشدة. طبعا الفيروس التاجي الكوفيد 19 هو نوع جديد من عائلة الفيروسات التاجية، مثل ما شايفين بهالصورة على شكل تاج على محيط الفيروس. بنسميها الفيروسات التاجية. طبعا ما كانت بتصيب البشر من قبل. تم الإبلاغ عن أول حالة إصابة بشرية بهذا الفيروس في شهر كانون الأول 2019 في مدينة ووهان الصينية. طبعا الأنواع الأخرى المعروفة سابقا من فيروسات كورونا كانت فيروس سارس اللي كان يسبب المتلازمة التنفسية الحادة الشديدة، وبالإضافة لفيروس ميرس اللي كانت بتسبب متلازمة الشرق الأوسط التنفسية. طيب، هذا الفيروس بعد ما تعرفنا عليه كيف بينتشر هذا الفيروس. طبعا الفيروس المسبب لمرض كورونا انتشاره سهل، هكذا يبدو. يستمر العلماء طبعا باكتشاف المزيد من المعلومات بهذا المجال مع مرور الوقت. البيانات طبعا إلى الآن أظهرت أنه من خلال المخالطة الشخصية اللصيقة، طبعا المقصود فيها بيكون بين الشخص والتاني أقل من 2 متر، هذا له دور كبير في نقل الفيروس وانتشاره بين المجموعات البشرية. طبعا انتشار الفيروس أهم طريق هو طريق الرذاذ التنفسي. هذا الرذاذ الذي ينطلق من الشخص المصاب لما بيسعل بالفيروس، فبينشر الفيروس عند السعال أو العطاس أو التنفس أو حتى الغناء أو التحدث. يعني أيضا ممكن أنه ينتقل الفيروس بهذه الطريقة للأشخاص السليمين. طبعا يمكن استنشاق هذا الرذاذ أو دخوله في فم شخص القريب من الشخص المصاب أو أنفه أو حتى عينه، وبالتالي ينتشر المرض. طبعا أحيانا ممكن ينتشر فيروس كورونا عند التعرض للقطيرات، هي القطيرات الصغيرة اللي بتكون عالقة في الهواء، ممكن لعدة دقائق أو ساعات. طبعا هذا بنسميه الانتقال بالهواء، لكن إلى الآن ما في معلومات أكيدة عن أنه انتشار الفيروس بهذا الطريق كتير كبير. طبعا ممكن أيضا أنه ينتقل الفيروس إذا لمس الشخص سطح أو شيء يكون ملوث بالفيروس، وبعد لمسه لهذا الشيء يقوم هذا الشخص بلمس الفم أو الأنف أو العين، وبالتالي يسمح للفيروس بالدخول إلى الجسم وإحداث العدوى داخله. لكن خطر الانتقال بهذه الطريقة منخفض، لكن موجود. حصلت بعض حالات تكرار العدوى بفيروس كورونا، لكن هاي الحالات غير شائعة، يعني شخص انصاب بالفيروس ورجع انصاب بعد فترة تالية. موجودة لكن غير شائعة بشكل كبير. طيب، شو هي الأعراض اللي بتظهر على الشخص المصاب بفيروس كورونا؟ طبعا الشخص بيأثر الفيروس في الأشخاص بطرق كتير كبيرة. بيعاني معظم الأشخاص من أعراض طفيفة مثل أعراض الإنفلونزا اللي الموسمية اللي كنا بيصاب فيها أي شخص، إلى أعراض متوسطة، وحتى الشفاء بيكون من دون استشفاء، أي من دون دخول المستشفى. ظهور الأعراض في المتوسط بشكل متوسط بيستغرق من 5 ل6 أيام منذ إصابة الشخص بالفيروس، أي دخول الفيروس إلى جسمه. لكن قد يستغرق ظهور الأعراض حتى 14 يوم. يعني في كتير من المراجع بتقول إنه فترة الحضانة، يعني هي اللي حكينا عنها، فترة دخول الفيروس لظهور الأعراض
من يومين وحتى 14 يوم. طيب شو هي الأعراض اللي بتظهر على الشخص؟ صنفنا الأعراض لأكثر من صنف. الأعراض الأكثر شيوعًا، الأعراض الأقل شيوعًا، الأعراض الخطيرة. طيب أكثر الأعراض الشائعة بالنسبة للمصاب بفيروس كورونا هي الحمى، أي ارتفاع درجة الحرارة، وبالإضافة للسعال الجاف والإرهاق، التعب العام الذي يظهر على المريض، يكون مرهق بدنيًا. هي الأعراض الأكثر شيوعًا. الأعراض الأقل شيوعًا هي الآلام والأوجاع على مختلف أنحاء الجسم، التهاب على مستوى الحلق، إسهالات، التهاب في ملتحمة العين، صداع، فقدان حاسة الشم والتذوق، طفح جلدي أو تغير في لون أصابع اليدين أو حتى أصابع القدمين. هاي الأعراض بتكون أقل شيوعًا من الأعراض اللي ذكرناها قبل. بينما الأعراض الخطيرة بتكون صعوبة أو ضيق أو مشاكل تنفسية بشكل عام، ألم أو ضغط على مستوى الصدر، فقدان القدرة على الكلام أو الحركة. هي أعراض خطيرة تستوجب المداخلة الطبية العاجلة. طيب ممكن حكينا الأعراض ممكن تتراوح بين خفيفة جدا إلى حادة. ممكن بعض الأشخاص تكون عندهم أعراض قليلة فقط، ما تكون أعراض كثيرة مثل ما ذكرنا. ما ممكن كل الأعراض تكون موجودة بشخص واحد. ممكن بعض الأشخاص تكون ما تظهر عليهم الأعراض على الإطلاق لكن يكونوا مصابين بالفيروس. طبعا من الممكن أن يشعر بعض الأشخاص بتفاقم الأعراض بعد حوالي أسبوع. يعني في البداية ممكن تظهر أعراض خفيفة لكن تتطور مع مرور الوقت. بعد أسبوع من الإصابة ممكن تزداد حدة الأعراض، مثل حتى ممكن يصل للضيق في على مستوى التنفس وحتى الالتهابات الرئوية. طيب بالنسبة لعملية التشخيص، كيف بيتم تشخيص الإصابة بفيروس كورونا؟ طبعا إذا ظهرت علينا على الشخص أعراض الإصابة بفيروس كورونا، الأعراض اللي ذكرناها قبل شوي، وكان أنه معرض للفيروس، بهاي الحالة يجب مراجعة المركز الطبي قريب، ومراجعة الطبيب، إخبار الطبيب على كل المعلومات الخاصة بالحالة المرضية. وأيضا أهم شيء كمان على الذكر إذا كان في حالة اختلاط أو احتكاك مع أي شخص خلال الفترة الماضية تبين أنه هذا الشخص كان حامل لفيروس كورونا. طبعا قرار طبيب بشأن أنه يجري اختبار أو فحص لفيروس كورونا بيعتمد بشكل كبير على الأعراض والمؤشرات الظاهرة على المريض. كمان عملية المخالطة اللي حكيناها عنها كمان لها دور كبير في خضوع الشخص لاختبار أو فحص كورونا. طبعا ممكن حتى الحاجة لإجراء الاختبار يكون إذا كان الشخص أكثر عرضة للإصابة بحالة خطيرة، يكون من فئات عالية الخطورة للإصابة بفيروس كورونا، أو إذا كان الشخص بده يخضع لإجراء طبي. يعني أحيانا في بعض المؤسسات الطبية سياسة المؤسسة تتطلب أنه قبل الخضوع لعمل جراحي يجب إجراء اختبار كوفيد أو اختبار فيروس كورونا قبل إجراء العمل الجراحي. إذا كنت قد تلقيت اللقاح بالشكل كامل ثم خالطت شخص مصاب بفيروس كورونا، في هاي الحالة ممكن إجراء الاختبار بعد مدة تتراوح بين 3 ل 5 أيام من عملية المخالطة. الاختبار، عملية اختبار كورونا هي اختبار هو إجراء لحتى نعرف إنه الشخص مصاب بفيروس كورونا أم لا. طبعا الموظف المسؤول في المركز الصحي بياخذ عينة من الأنف، هي بنسميها المسحة الأنفية البلعومية، هي الأكثر شيوعا، أو عينة من الحنجرة، مسحة حنجرية، أو حتى من اللعاب. وهي العينات ترسل إلى المختبر المختص لفحص هاي العينات. طبعا نسميه الفحص البي سي ار او تفاعل البوليميراز المتسلسل، البوليميراز تشين رياكشن. هاد اختبار كورونا طبعا هو اختبار مزعج نوعا ما لكن غير مؤلم. المضاعفات اللي ممكن تظهر على الشخص المصاب بفيروس كورونا، على الرغم من انه اعراض الاصابة
عند معظم المصابين مثل ما حكينا سابقًا نأكد على الموضوع تتراوح بين خفيفة إلى معتدلة. بس ممكن كمان تصير عنا مضاعفات طبية كتير كبيرة وتؤدي إلى وفاة المريض. طبعا فئات معينة مثل كبار السن أو اللي عندهم مشاكل صحية بالأصل هن أكثر عرضة للإصابة بالنوع الشديد من عدوى كوفيد أو فيروس كورونا. طيب، ممكن تتضمن مضاعفات الحالات التالية اللي ممكن تتطور الحالة وتصير عندنا التهاب رئة ومشاكل تنفسية، فشل عدة أعضاء على مستوى الجسم، مشاكل في القلب أو حالة رئوية حادة تؤدي لخلل في عملية إمداد الخلايا بالأكسجين، متسمية متلازمة الضائقة التنفسية الحادة أو الجلطات الدموية، أو إصابة حادة على مستوى الكلى، أو التهابات فيروسية وبكتيرية إضافية. هي كلها مضاعفات خاصة بفيروس كورونا. إلى هنا أصدقائي نصل لنهاية حلقتنا اليوم. نتمنى أنه كانت الفائدة جيدة، وإن شاء الله نلتقي بحلقات قادمة. شكرا لإصغائكم ومشاهدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.